بيخرج من دون شك. دوما دوما تك، دوما دوما تك، بيحكي الحقيقة من دون عك. دوما دوما تك، دوما دوما تك، لغز السياسي عنده انفك. دوما دوما تك، دوما دوما تك، بيحكي بجرأة ولا مرة لك. دوما دوما تك، دوما دوما تك، مننطر وقته تيك ورا تك، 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 تيك تك تيك تك تيك تك تيك تك. العوافي من برنامج ديمقراطية. مثل ما بتعرفوا، كل ما يضطر استاذ شربل الخليل انه يغيب خارج لبنان، بجي انا بقدم مطرحه ديمقراطية كمبعوث من قبله. والليلة رح نبدأ مع حليفنا دولة الرئيس الشيخ سعد رفيق سعد الدين الحريري المكرم. العوافي، الليلة حضرتك ضيف برنامج كلام الناس، شو بدك تعلن الليلة؟ الليلة بدي ألعن، عفوا بدي أعلن هيدي مثل المجولة بدل المجوقل. الليلة بدي أعلن عن انطلاق الحوار بين المستقبل وحزب الله بهاليومين. واو شو حلو، ومين ومين رح يتحاور؟ عن تيار المستقبل وفد برئاسة نادر الحريري، وعن حزب الله وفد برئاسة شربل خليل، عفوا حسين خليل. هيدي كمان مثل المجولة والمجوقل. طيب شيخ سعد، حول أي مواضيع رح تتفاوضوا؟ كلن كلن يعني كلن. طيب هل صحيح انه هالمفاوضات اجت بناء لاشارات خارجية بتقول اجتمعوا يا سنة ويا شيعة وجيبوا الرئيس للبنان لانه الموارنة مش خرجون؟ ما قالوا لنا الموارنة مش خرجون، انا برفض هالتعبير. وشو قالوا لكم؟ قالوا لنا الموارنة ما بيعرفوا يجيبوا الرئيس، جيبوا لهم اياه، ما تصغروا وحنتفق نحن والحزب ونجيب لهم اياه. شكرا دولة الرئيس. استراحة إعلانية ومنتابع ديمقراطية. تيك تك تيك تك تيك تك. منتابع ديمقراطية. النائبة السيدة بهية الحريري يبدو انها عم تهتم بجمالها هالايام، مين ما بتشوف بتسأله انا حلوة؟ يا ترى ليش؟ خلونا نشوف ليش عم تسأل هالسؤال، وإن شاء الله ما يرجع مسيو شربل بكرة، هيك أنا بكرة بشوفكن. باي. السلام عليكم فؤاد. أهلا ست بهية. فؤاد، اللي بصراحة أنا حلوة؟ بصراحة بصراحة؟ إيه بصراحة أنا حلوة؟ بصراحة مقبولة، بس منك حلوة. ريحتني، شكرا فؤاد. السلام عليكم أستاذ نبيه. السلام عليكم يا ست بهية. أستاذ نبيه، بصراحة أنا حلوة؟ عفوا شو قلتي؟ أنا حلوة؟ إنه أولى أولى ما تستحي، أنا حلوة؟ لا بصراحة لا. شكرا خي، ريحتني. مرحبا ست بهية، كيفك؟ الله يحفظك. الحمد لله عميد، بعت وراك لأسألك سؤال، أنا حلوة؟ أنت حلوة؟ خليني أشوف. لا ما في طعمة شي، لا حلوة ولا مالحة. عميد حلوة قصدي جميلة. جميلة يعني belle. ايه belle. إذا هيك لا منك حلوة. خي الحمد لله ضميري مرتاح. من شو ست بهية؟ الكل عم بيقول أحمد الأسير وشادي المولوي بعين الحلوة، هيك أكدت للجميع إنهم مش بعيني، لا الأسير ولا شادي. إذا هيك يا حن بمعراب. بمعراب؟ ايه بعين ستريدة. يا الله لبنان بصير بجيبتهم يا الله. دوما دوما تك، دوما دوما تك أحلى برنامج من دون شك. دوما دوما تك، دوما دوما تك بيحكي الحقيقة من دون عك. دوما دوما تك، دوما دوما تك لغز السياسي عنده الفك. دوما دوما تك، دوما دوما تك بيحكي بجرأة ولا مرة لا. دوما دوما تك، دوما دوما تك مننطر وقته تيك ورا تك، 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 تيك تك تيك تك تيك تك تيك تك.